Hello, salut. Je راكي أميرة صافا؟ صعبة الحمد لله. سالي الحمد لله. ناس مرحبا كامل اللي عم يشوفونا في لاشين تاعنا تاع Tech to Hub Algérie et Branco. Donc, je me présente, je suis Irman Amira, je suis ingénieure et pour le moment, on est Tech to Hub Direct Manager. Et معنا Nanas, je laisse la parole à Nanas de se présenter. Salut tout le monde, j'espère que راكم غاية. Donc السلام عليكم الناس كاع اللي راهم يتفرجونا من عند تك تو هاب الجيري الانستغرام اي برينكو. اليوم bon merci Amira déjà لأنه طلعتيني déjà j'ai des problèmes de connexion. Alors je me présente, c'est Nanas Barash. I am the community manager at Brenco and the incubator Tech to Hub. Donc مرحبا بكم اليوم معنا في هذه السواري. مرحبا Salut بكم. tout le monde. دونك اليوم لا سواري تاع اليوم راح تكون شويه سبيسيال. دونك راح يكون عندنا امور اللي نعرفوها على تيك تو هاب على برانكو. اي اوسي راح نهضروا على لو تشالنج اللي رانا نجهزوا له حاليا اللي هو لو بي تك. دونك معنا اوسي راح يكون عندنا ان انفيتي تري تري سبيسيال. دونك حيكون معنا مسيو كريم بروري. دونك سي لو سي اي او لي فونداتور دو برانكو et aussi Tech to Hub Incubator. Donc, dans un instant, راح يكون معنا. Donc, Merci نبدأ. Amira. اليوم un invité très très spécial معنا monsieur كريم بروري. donc نستناو برك يلحق لو لايف هكا باش نقدروا نحكوا شويه على لو تشالنج اللي رحنا نديروا له تاك بوست بوت كامب تشالنج. سي لا 3 ايديسيون تاع هاد لو تشالنج. دونك اليوم رانا مفتوح تسجيلات لجميع حاملي المشاريع الى غايه يوم غدا ان شاء الله بمنتصف الليل. دونك هذا التحدي وين ذكرناه بزاف في مواقع التواصل الاجتماعي الخاصه بنا sur انستغرام هنايا برينكو ولا تاك تو هاب aussi sur فيسبوك. دونك ما تنساوش تتبعونا تانيك في صفحتنا على الفيسبوك باسكو اون اي تري اكتيف. بهذه المناسبة غدوة راح نكونوا تانيك لايف في فيسبوك مع واحد لانفيتي تري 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 سبيسيال. اي اوسي سور لينكدين. دونك راح نخلي لكم لي ريزو سوسيو كامل من ورا هاد لو لايف دون اون ستوري. الوغ كيما حكينا على هاد التشالنج كامل على هاد لي بوست كامل. دونك حكينا على لو تشالنج في لا 3 ايديسيون تاعو. دونك وشنو هو البيتك؟ البيتك هو عبارة عن تحدي لحاملي المشاريع الناشئة. هاد الأشخاص اللي حاملي المشاريع الناشئة يقدروا يكونوا عبارة عن مشاريعهم تقدر تكون عبارة عن نهاية المسار الدراسي دونك دي بروجي دو فان ديتود، ولا يكونوا دي تيز دو دكتوراه، ولا يكون عندهم علامة مشروع مبتكر، ولا يقدروا ما يكون عندهم علامة براءة اختراع. دونك هاد الاشخاص كامل يقدروا يشاركوا في تاك بوست بوت كامب في 3 محاور لهم. دونك ال3 مجالات واللي هما التنقل الذكي سمارت موبيليتي، وين راح نزيدوا نفصلوا اكثر في هذا اللايف كل مجال بمجاله هكا باش الجميع يفهموا شنو هما لي تيماتيك تاعنا. دونك عندنا تنقل ذكي. 2 مكافحة تصحر وحرائق الغابات وإنتاج وتوفير المياه. والمحور الأخير واللي هو الاي ليرنينج ولا حلول للتعليم الرقمي للشباب. دونك هاد المحاور 3 كامل راح نحكوا عليهم في هاد لو لايف، وراح نفصلوا على كل تيماتيك وحده. دونك انا طوندون برك مسيو بروري يلحق بينا هكا باش نزيدو ثاني نحكوا شويه على لانكوباتور تاك تو هاب باسكو ريسامون لحقونا بزاف لي كيسيون على حاضنه الاعمال تاك تو هاب وكيفاش تقدر تعاون المشروع نتاعي. دونك اسكو اميره مازال هنايا؟ دونك سالي ولا كامل اللي يلحق بينا. دقيقة برك باش يلحقنا مسيو كريم بروري. اونتر طون كيما قلنا راكي عرفتي بلو تشالنج. دونك تشالنج هذا هو راهي منظمته حاضنة الأعمال تكتوهاب واللي كانت منشأة من طرف شركة برانكو اللي كانوا نورمالمون راكم هنايا تعرفوها. دونك برانكو هي شركة متخصصة في الهندسة والاستشارات وعندها باركور في الدومين دانجينيوري. من بعد
toujours عندها des actions par rapport l'entrepreneuriat الشباب كذلك كذلك تدريب في المجال تاع les soft skills donc المهارات اللينة et d'une façon indirecte monsieur Karim Brouri كان toujours يدير des formations et aussi يدير l'accompagnement pour les jeunes. Et depuis 2019 بدأت فكرة إنشاء pourquoi pas ما يكونش كاين un incubateur lié directement للتك تو هاب pardon البرانكو وين راح نمارسوا من خلاله l'accompagnement ولا الدعم لهذوما الشركات لشركات الناشئة. دونك فوالا دونك هذه سي اون غروسو مودو علاش كانت فكرة تاع الحاضنة إنشاء الحاضنة. اي حنايا في الانكوباتور عندنا شركه شركه برانكو راهي متمركزه في 3 ولايات اللي هي الجزائر العاصمه سيدي بلعباسي بشار. دونك كذلك الحاضنه راهي متواجده في هذه الولايات وقريبا ان شاء الله راح نكونوا في مدينه تامنا راسد. دونك راني بولايه بشار فوالا واميره راهي بولايه الجزائر العاصمه. Exact. Donc, on a partout. Donc voilà, donc هادو سي en grosso modo واش نديرو comme activité. عندنا كذلك des programmes d'accompagnement, donc des programmes où on accompagne فيه les jeunes, des porteurs de projets et aussi عندنا des challenges اللي نطلقوهم كل مرة باش يشاركوا أصحاب المشاريع فيهم يكون عندهم فرصة تاع التدريب مكثف راح يكون عندهم فرصة باش يكون عندهم aussi accompagnement من عندنا الحاضنة وكذلك من طرف des coach اللي حيعلموهم بزاف امور على البيزنس وكذلك عليهم هما كاشخاص. دونك فوالا هادوما سي واش حيكونوا واش عندنا كوم اكتيفيتي. كان عندنا من قبل دي تشالنج من بينهم الاي 3 سي اللي هو الجيريا كلايمت تشينج تشالنج وين كان المحور الاساسي فيه اللي متعلق بالتغير المناخ وين كنا احتفلنا به في شهر مارس وكانت لا فينال تاعو في مدينة بشار اللي يخلي شوية ناس تحكي لكم عليه. انا اونتر طون نشوف كريم وين راح. كريم راه معنا في اللايف برك خصو يدخل. دونك التحدي اللي كان قبل اللي قام النهائي تاعه بولايه بشار سي لو A3C Algeria Climate Change Challenge. هذا التحدي كانت له الطبعه الاولى وين قمنا بتنظيمه مع مجموعه من الشباب من نادي إليت بولايه بشار. هذا التحدي كان الهدف نتاعو ان نشجعوا لي جان ولا نسالي مسيو بيسري. Bonjour, bonsoir, salam alaikum. السلامة واش راك صاحبي؟ بس نسيت باللي انستا في دماغي فيسبوك. دونك تفضل كريم نعطيك الكلمة شوية نكملوا ونحكوا على الأفواس. معليش vas-y continue ce que tu dis le temps que j'installe ma caméra باش ما نتسالكمش ونحوز الخطوطة. اوكي دونك تحدي الأ3C الهدف نتاعو كنا نشجعوا الشباب ولا لي ليسيان باش يخمونا في حلول يتحافظنا على البيئة لا من ناحية توفير المياه. دونك هذه كانت فقط الطبعة الأولى وين قدروا العديد من لي ليسيان ولا اللي يقراو في الثانويات كانت لهم الفرصة أنهم يشاركوا في هذا التحدي. اي فوالا دونك سي فري نشوفوا باغ اكزومبل لي كونديسيون اللي كنت راكي تكلمي عليهم في لو تشالنج كانت كاينه اون بارتيسيباسيون تاع لي جون اللي بداو من 16 سنه حتى اون با ليميتي لاج كامل حتى المن. دونك حنا كنا فخورين باللي كانوا كاينين دي ليسيان كانوا معنا وكانوا عندهم دي بروجي بزاف شابين اللي بالك كانت الخطوه تاعهم الاولى في المقاولات دونك في لونتربرونيا يعرفوا شنو هو مشروع مقاولاتي ولا ريادي ويبداو يديروا لو بروميير بيزنس موديل تاعهم في في المشروع تاعهم. دونك هذا كان اول تشالنج كنا احتفلنا به هاد السنه وكانت اول طبعه ليه. دونك
هذا كان في شهر مارس. بعد ذلك كان عندنا تشالنج واحد اخر اللي هو سيف فود تشالنج. لو تشالنج هذا اللي كان عنده علاقه بالسلامه الغذائيه، احمي الغذاء، اللي اهتمينا فيه بثاني محور واللي كان متعلق بتبذير الغذاء. دونك هذا لو تشالنج بدينا نخدموا عليه في شهر قبل شهر رمضان. دونك بدينا تحضيرات ليه، وفي شهر رمضان كنا درنا اون بتيت ايتود على الغاسبياج اليمونتير وين عرضناها في نهايه لو تشالنج. دونك وكنشوفوا حنا لي تشالنج تاعنا توجور عندهم علاقه يا اما بالانفيرونمون يا اما عندهم علاقه بالغذاء. علاش عندنا هذا التوجه؟ لانه من اهداف الشركه ولا من اهداف الحاضنه هي الاهتمام باهداف التنميه المستدامه. دونك سي لو ديفلوبمون دورابل. دونك هادو هما الاشياء يهمونا احنا كحاضنه ولا كشركه. دونك نركزوا عليهم ونحبوا لا تكنولوجي تكون في خدمه الانسان ولا خدمه الانفيرونمون اون جينيرال. دونك هذه مقدمه صغيره على لي دو تشالنج اللي احتفلنا بهم هذه السنه واللي كانت اول طبق عليهم. مي الحاجه سبيسيال سي لو تشالنج اللي راهو جاي. دونك لو تشالنج اللي راهو جاي اللي ما بقالوش يامات يبدا سي لو بي تك اللي هو لو تك بوست بوت كامب. دونك نرحبوا اونكور اون فوا بمسيو كريم بروري اللي راهو معنا. دونك يعطيك الصحه اي جو لاس لا بارول يعطينا شويه نظره على لو بي تك، وقتاش كانت البدايه ديالو وشنو هو التوجه ممكن تاع برانكو اي تك هاب باش يكونوا كاينين هاد لو جور دو Merci Amira, merci Nanas. Alors باش ما نبقاوش وما نجعدوش بزاف الهضره. Alors le BTEC اللي هو c'est un booster bootcamp. un booster bootcamp معناتها هو c'est un bootcamp اللي الهدف ديالو هو comment dire accélérer تسمى تسارع في المشاريع اللي يكونوا يحملوهم هاد اصحاب المشاريع اللي يجوا للتك بوت كامب. البوت كامب هو مخيم ما كنترجموها بالعربيه. احنا التك بوت كامب لخصناه في كلمه بي تك باسكو هي بوست بوت كامب ما كان بزاف لي بي وهو كلش مبني على التكنولوجيا. دونك سميناه بي تك. il faut savoir que هاد لاكسيون تاع البي تك بدات في 2018 sur la base de شراكه اللي عندنا مع The Next Society ان بروغرام. هي بالضبط هي شراكه اللي تبنات بين برانكو وانيما اللي هو ان فون دانفستيسمون نون لوكراتيف فرنسي من مارسي. اللي هو هذا لو فون دانفستيسمون نون لوكراتيف حنا تعرفنا عليه في فيفاتك في 2017 وهو في 2017 بدا ان بروغرام مشروع اللي كان عنده لهذا المشروع هو ممول من لونيون اوروبيان اللي هو الهدف تاعو انه يخدم على كل منطقه البحر المتوسط الشمال والجنوب تاعها. دونك الشمال هو سي لي كوت اوروبيان والجنوب دونك سي لي كوت افريكان تاعنا اللي هو الهدف تاعو هو تبادل الخبرات في نطاق دونك لي ستارت اب الشركات الناشئه وثاني الترانسفير دو تكنولوجي يعني تتمين النتائج البحث العلمي. وهذا في الوطن يعني كل هذه الناحيه من العالم اللي هي بخصوص المغرب الجزائر تونس. ليبيا على جال الحرب خرجت مي سي المغرب الجزائر تونس مصر الاردن لبنان وفلسطين. دونك حنا في هاد 4 سنين اللي فاتوا كنا نخدموا معاهم في هاد لي بروجي. دونك كان عندنا لو بوستر بوت تراب تاع لي ستارت اب اللي كانوا عندنا دي ستارت اب لي بارتيسيبا و اون اورا لوكازيون دو بارلي كاش نهار ونعرضوهم. مي الاهم اليوم سي هذا لو ترانسفير دو تكنولوجي دونك تتمين النتائج البحث العلمي اللي هما عندهم ان اكس دونك في البروغرام دو نيكست سوسايتي اللي هو هذا هو البروغرام اللي دارتو انيما. دو نيكست سوسايتي كي 2017 يخدموا في الجزائر ما قدروش. في 2018 حنا قلنا لهم علاش ما كديروا والو في الجزائر باسكو ديجا كانوا داروا عفاسي في المروك وفي تونس ومصر وهنا. قالوا لنا يا ودي ما لقيناش بارتنير. حنايا في هذاك الوقت قلنا لهم البارتنير واش يدير؟
قالنا البارتنير هو اللي نبعثوا له الدراهم باش يدير دي زاكتيفيتي. وقلنا له قلنا لهم خلاص حنا هو البارتنير. قالوا لنا لا انتم ما تكونش تكونوا برانكو بارتنير باسكو انتم شركه، دونك عندكم هدف ربحي، بالرغم ان عندنا حنا بوكو داكتيفيتي لا ربحيه، ولكن حنا الطابع تاعنا طابع تجاري. دونك ما قالوا لنا ما نقدروش نبعثوا لكم دراهم. قلنا لهم معليش ما تحقوش دراهمكم، حنا نديروا بلا دراهمكم، دوك نلقاو كيفاش نديروا. دونك سي كوم سا كون ا كومونسي ا ترافايي سور دي اكسيون autour du transfert de technologie والفكره اللي جات نديروا ان تشالنج اللي خلينا نكرييو ان مومون يعني زمن وين نتلاقاو بيناتنا يتسمى اشخاص البيزنس واشخاص التكنولوجيا. الوغ هادوما اشخاص التكنولوجيا هما لي جيك، يعني العباد اللي مبحرين في التكنولوجيا، جينيرالمون عندهم تكنولوجيات شابات ويقدروا يكونوا من عالم الجامعه، من عالم المدارس العليا، من عالم المخابر، مي اوسي من عالم الطريق الحومات، مع عباد يحبوا يخنشوا دي بريكولار، مي دي بريكولار ان نيفو بلو ديفلوبي. il y a même des personnes اللي عندهم دي بروفي، عندهم كاريمون دي بروفي اللي هما ما parfois ماشي قاريين كاع، دونك عندهم ان نيفو تاع ليسي ولا داروا فورماسيون بروفيسيونيل، ما عندوش ديبلوم تاع تعليم عالي، ولكن ils sont porteurs de brevets. Par contre le problème qui se pose c'est que هذوما اللي عندهم لي بريفي ولا اللي عندهم نتائج لي بي اف ولا اللي عم يخدموا دي تيز دو دكتوراه ولا اللي يخدموا في لي لابو تتلف لهم كيفاش يقدروا يديروا الدراهم بهذه الامور. C'est aussi simple que ça. Parce que en fait ils ont pas هذه العلاقه مع البيزنس. اي في الطبعه الاولى تاع تك بوست كامب دونك تاع بيتك سيتي ان 2019 اي ليدي سيتي دير بون اون فا فار ان تروك بيناتنا قريب تما حنا والحباب نعرضوا تما نديروا ان ابل ا بروجي ويجونا شويه عباد ونشوفوا واش نقدروا نديروا. الوغ بيان ايفيدامون العباد اللي جاونا الحمد لله جاونا شخصيات الكثير منهم ولاو وزراء ورما كانوا معنا، ولكن يعني كاين هما هاد الاشخاص اللي حكيت عليهم اوسي دي كوبان كي سون في العالم التكنولوجيا في الجزائر وخارج الجزائر. وبالطبع ثاني البارتنر تاعنا انيما والبروغرام دو نوكس سوسايتي حلنا بيبان لي زيكسبير تاع لا ريجيون que ce soit en Méditerranée ou même la région au sens large ou là sur la planète. Donc, معاهم درنا la première طبعة en 2019 présentielle qui avait été hébergée dans les murs d'un autre incubateur qui s'appelle Incumi avec qui on travaillait. Et à la suite de quoi هذاك le challenge وعلاش درناه باش تفهموا مليح. Le souci تاعنا c'était en fait انيما قالوا لنا فيسك نتوما كنتوا تصرفوا دراهمكم وحنا ما نقدروش نمدوا لكم دراهم. قالوا لا سول شوز اللي نقدروا نديروها حنايا سي كون برون ان شارج 3 projets qui pourraient venir en fin 2019 à Emerging Valley, اللي هو un grand événement qui a été créé par Samir Abdelkrim, qui est d'origine algérienne, un enfant de Marseille, qui a écrit un livre très connu, les startups de l'Afrique, les lions de l'Afrique, et qui a créé le moment où il y a l'écosystème africain, il y a Marseille, mais l'écosystème européen. وقالوا لنا هذاك الوقت سي فري كو يجوا بزاف لي انفستيسور بصح قالوا لنا دونك حنا نقدروا نرفدوا 3 بروجي لي سو دو لا ريشيرش، نخلصهم لي بيي دافيون، نخلصهم لي فري، نخلصهم الماكله، نخلصهم المبات، نخلصوا حبوا ونديروا مقعدات مع دي انفستيسور. قلنا اوكي ليتس جو. حنا في بلاصه نخيروا 3 عباد ولا 3 بروجي هكا برك on a organisé le challenge. Voilà comment ça s'est fait. Bien évidemment, dans la logique de dire qu'est-ce qu'on peut faire dans le transfert de technologie. Donc, ça a été la première édition en 2019. On avait aussi des partenaires comme On Market avec Karim Abdelmoula, mon ami. Je me rappelle, qui كملنا challenge au bout de 48 heures de جريان كي البراهج وين شريطنا كي كملنا قلنا بون العام الجاي 2020 بانيما بدنك سوسايتي ولا بلا بهم حنا دايرينها la deuxième édition. Donc, parce qu'on a vu que ça avait du sens. Donc, en 2020, كملنا مع Anima, toujours, مع le programme comme partenaire, et on a initié la deuxième édition de Tech Boost Bootcamp. Mais dans ce cas de figure, بدينا, je crois, تعلمنا la première expérience. Bien évidemment, تعلمنا les autres incubateurs اللي راهم في الريزو تاع The Next Society في لبنان كيما Veritech, كيما Startup Maroc, etc. qui font des événements هما تانيك, كيما le booster de Lyon تانيك avec qui on a fait sélectionner des startups algériennes اللي راحوا الماريكان, etc. Donc تعلمنا منهم و on a amélioré le process, sauf qu'en 2020 جا الكوفيد.
hein. Donc c'était fin 2020 et donc du coup le présentiel c'était pas possible. On voulait le faire mais c'était trop risqué. Donc on est passé sur une logique offline, pardon, online et du coup ça nous a permis de faire appel à des gens qu'on n'aurait pas pu avoir en présentiel fait à Alger. Les participants au challenge, des talks, des workshops, on a eu Daniel Hirst qui a parlé du pitching, alors il est coréen qui était installé en Allemagne, عايش في الألمان وكان في برشلونة qui دار معنا talk. كان معنا البروفيسور ميليك شيب لا نازا في الامريكان. كان معنا الدكتور مولود باكلي في دبي. كانوا معنا لي دي ستارت اب من فرنسا من انجلترا. دونك d'un seul coup كان معنا مارسيل دريج اللي كان في الترك تاع الايبان تاع le network de business angel européen. Donc d'un seul coup on a pris كيفاش نقولوا طبعه internationale بلا ما sans faire exprès et aussi les projets on a comment dire focusé على une technologie وبدينا نحوسوا على des projets vraiment technologiques. بالطبع on a eu beaucoup plus de demandes. On a sélectionné la première édition une dizaine de projets. Sur la deuxième édition on a sélectionné une vingtaine de projets. Alors le BTech c'est pas un challenge d'un start-up classique. C'est un challenge pour mettre en avant des technologies qui peuvent être portées par des startups. C'est ma technologie. يقدروا ما كاينهم ستارت مع شركات ناشئه ولكن الهدف ما دخلناش انه تكون ستارت اب قبل كانت تكنولوجيا. C'est comme ça qu'on a fait l'édition 2020. كيف كان عندنا سبورت تاع ايمرجينغ فالي مع سمير عبد الكريم. كيف هاد لي ستارت اب اللي بارتيسيباو معنا في البيتاك participer au Emerging Valley en ligne, parce que c'était encore en ligne cette année à cause du Covid. Mais ils ont participé aussi au BTech, donc ils ont appelé ça le Innovation Challenge Beritech au Liban. Les winners تاعنا ربحوا في Emerging Valley le challenge تاع حماس و Emerging Méditerranée وربحوا ثاني في الchallenge تاع Beritech. Et جات l'édition la troisième تاع على البروجي تاع يمينة دونك جوست باش نبعثوا exactement le projet de Tenmo. Voilà, Yamina. Tenmo qui était alors le projet de Tenmo participait la première édition en 2019, ils étaient parmi les perdants. Alors si dans les faits il y avait pas de perdants, dans les faits il fallait qu'on sélectionne les 3 meilleurs et quand je dis meilleurs au sens les plus près باش يقابلوا des investisseurs parce que احنا حابين نبعثوهم لمارسا باش يلاقوا des investisseurs dans une logique de benchmarking de matchmaking مع des investisseurs ولا de soft landing. Donc d'un seul coup ما راحش تسمى كون نبعثك انت وما راكش واجد باش تلقى كان انفستيسور راح تتبهدل وتبهدلنا معاك. اون بليس رانا نطلعوا الاعلام تاع الجزائر وين جينا احنا ما كاشنا لي زالجيريان في دي زيفالمون كيما هذا. دونك فو با نتبهدلوا سورتو سي لي بروميير فوا وحنا on a la possibilité ديال. دونك فريمون لازم نطلعوا الاعلام دونك نبعثوا عباد يعرفوا يهضروا مليح عندهم دي بروجي اكومبلي بريزونتيو مليح البلاد اكسيتيرا اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك ا سو مومون لا في 2019 يمينه ما ربحتش مع البروجي enfin ما تسيليكسيوناوش mais c'est pas pour autant que ما كملوش يخدموا على البروجي. Repostulé en 2020 avec une amélioration, un pivot sur le projet. Et ils ont été sélectionnés encore une fois en 2020 les projets. Et ils ont été sélectionnés parmi enfin, ils ont été parmi les gagnants, les trois sélectionnés et les Invest Ready. Le projet, les Wajid, comment dire, l'investissement, les Temouil. Et ربحت هي ثاني في التشالنج في تاع بيريتك في لبنان وين ربحت تقريبا un accompagnement et un financement d'à peu près $12,000. Donc voilà, grosso modo, c'est un exemple d'un projet. Bien évidemment, les projets qu'on a eu, on a eu de très très beaux projets, hein, lesquels ils ont continué, lesquels ils n'ont pas continué. Et c'est ça le challenge de l'accompagnement pour nous et pour ces projets. Et طبعا هذه تاع العام 2021 toujours رانا مع Anima et en fait le programme de Next Society il arrive à sa fin. Donc vraiment c'est la dernière édition où on est partenaire avec Anima, mais on va chercher d'autres partenaires. Et ça, en l'occurrence cette année, on a un partenaire qui est le ministère délégué à l'économie de la connaissance et des startups. Alors bien évidemment, on a développé d'autres partenariats. On est en train de travailler sur un partenariat avec l'UNICEF, mais aussi un partenariat avec les forêts, etc. par rapport aux thématiques que nous avons. Alors par contre, le partenariat avec le ministère délégué à l'économie de la connaissance et des startups, c'est un partenariat stratégique parce qu'en fait هاد challenge بيتك هو راهو
في نطاق اقتصاد المعرفه، باسكو اون فيت راكو تشوفوا باللي حنا الهدف تاعنا انه كاين تكنولوجيا ناشئه في المعرفه. والمعرفه كيما الابتكار ما عندوش علاقه بالدبلوم، بالرغم ان سي فري بلي اقتصاد المعرفه اسهل كيجي في نطاق في نطاق لونسينيمون سوبيريور ولا التكوين المهني، ولكن يقدر يتخبى ثاني خارج هاد الميادين، ساشون كو مام تكون قاري عندك ديبلوم في ان سيرتان دومين مي تقدر تبتكر وتكون عندك ان ريزولتا تكنولوجيك وانت في دومين واحد اخر. دونك سي بور سا كو ما لازمش نربطوا بزاف هاد الامور، ولكن اون انسكري هذا العام لو تشالنج تاع 2021 دون une logique d'économie de la connaissance, donc اقتصاد المعرفة, mais aussi pour démontrer que استعمالا لاقتصاد المعرفة، donc المعرفة au sens large، ماشي معرفة تعرفوا صاحبك يجيب لك خدمة، معرفة au sens فيلوزوفية الأشياء. قلنا لازم نوريو بلي نقدروا كيفاش نقولوا نستعملوا التكنولوجيات باش نلقاو حلول لمشاكل حقيقيه يوميه اللي نعيشوها اليوم، وفي نطاق اقتصاد تما اون اون فيزيون بيزنس. هذه هي الهدف، عندي تكنولوجيا باش نحل دي بروبليم اللي نعيشوهم اليوم، ماشي البارح ماشي غدوه، اليوم، او بيان ايفيدامون باش يكونوا يعني سستينيبل دورابل، يعني في دون اون لوجيك كيف نقولوا سستينيبل مستدامه، في تطوير مستدامه. تما باش تقدر مستدامه لازم يكونوا كاين دراهم، وباش يكونوا دراهم لازم يكونوا كاين بيزنس. سي سا لا لوجيك. دونك هذا العام اون انسكري 3 غران تيماتيك. فوالا نعرفوا بثلاث تيماتيك اللي عندنا. دونك عندنا هاد السنه كاين 3 تيماتيك اللي رانا المشاركين اللي يقدروا البورتور دو بروجي يشاركوا فيهم. عندنا المحور الاول اللي هو التنقل الذكي، دونك سمارت موبيليتي. التنقل الذكي واش نقصدوا به نيمبورت كاي سوليوشن اللي ممكن انكم تطرحوها في مجال السيارات الذكيه الكهربائيه، دونك فيكول الكتريك ولا محطات الشاحن، ولا مثلا تمدوا اي سوليوشن اللي ممكن انها تساعد في مجال حركه المرور. ممكن انتم اي بروجي اللي يكون في هذا النطاق ممكن انكم تشاركوا به في لو تشالنج. المحور الثاني اميره باش نديروا محور باش ما يروحوناش. دونك المحور الاول سي سمارت موبيليتي. دونك كيما كنقول اميره يا تو لو كوتي aujourd'hui في لا سمارت موبيليتي. دونك il y a le côté donc هذا تاع les véhicules électriques, les véhicules hydrogène, toutes les problématiques اللي كاين تماك, réduire l'impact CO تاعنا, réduire les bouchons, trouver des solutions stationnement par exemple moi je rêverais انا نحلم نشوف une solution اللي يجي un jeune يقول لي ولا une jeune يقول لي voilà c'est Karim انا développé une solution على الباركينغ basée sur une intelligence artificielle qui traite les images satellites des places de stationnement في Alger pour trouver une خوارزميات اللي تعطي لي البورسونتاج نلقى بلاصه في حومتي في Alger Centre. Voilà, c'est aussi simple que ça, hein. C'est-à-dire que vous voyez qu'on peut régler un problème de stationnement basé sur un traitement d'une image satellite en utilisant une algorithmie plus ou moins intelligente. Ça veut dire que هذه هي التكنولوجيا. تقدر تكون حل واحد اخر وين هي التطبيق اللي هو مرتكب لا ربما على دي زوبجي كونيكتي ديال الاي او تي، لا ربما على استعمال الاشخاص، لا ربما على لو سويفي تاع السيارات، جو سي با. دونك سي بور سا حليت هذا القوس بور دير كو الخوارزميات هي aussi technologie. C'est un algorithme, une méthode, est aussi de la technologie. Donc, faut pas imaginer qu'il y a comme de la technologie. T'imagines, لازم تجيني بموتور électrique ou le véhicule électrique. Non, là, même l'algorithme, il rentre dans ça. Dernier amr dans le smart mobility qui est très important, qui m'a côté Amira, il y a tout ce qui est autonomous car, les véhicules autonomes, et tu m'as mis ça coche قبطان قاعد تما يمشوا وحدهم. ولكن اليوم كان بيزنس او جاي ورانا نقيمينه بلي في نواحي 2030 حتى 2050 هذا الاوتونوميس كار راح يريبريزونتي ان بيزنس اكثر من البيزنس تاع لي سمارت فون اللي كان اليوم في العالم. اون اسباس دو طون تري كور, سي انورم, سي دي بليون, دي مليار اي دي مليار دو, سي دي تريليون دو مليار دو دولار. فوالا بور ات بلو كلير. هذا تيب دو بيزنس باش تفهموا وكيما يقولوا القوال اوفري فو شاكرا.
هذه في لا سيونس تاع الهنوده. دونك لازم تحلوا لي شاكرا تاعكم باش تسمعوا وتفهموا. كي نقول لك غدوه كار اوتونوم معناتها ما كاينش اللي يسوق. اون فوا غدوه حنا نكونوا في الطوموبيلات ما يسوقوش، لي بروبليم ولا لا كاليتي اللي رانا نحوسوا حنا في السيارات تختلف. دونك الحلول اللي نبداو نحوسوا عليهم ولا الاشياء اللي نحبوا نولوا نديروهم في الطوموبيل يولوا مختلفين. Parce qu'on ne conduit plus. D'un seul coup, on peut faire d'autres choses. Et c'est à partir de là qu'on peut développer des solutions, des technologies, des projets autour de ça. Autour de, puisque اليوم العباد يولوا ما يسوقوش، واش نقدروا نديروا كي نولوا ما نسوقوش. الوغ كاين فكرات واحد اخرين كيفاش نقدروا اليوم نبداو نديروا سيارات اوتونوم بلا ما السيارات يكونوا اوتونوم. نعطيكم فكره واحده اخرى. باغ اكزومبل اليوم احنا كاع نشوفوها في الجزائر بلي كي يوقعوا لي بوشون سيركولاسيون ا مومون دوني تمغلق الطريق ونبداو نتوسوسوا وتشوفوا عباد يهبطوا من الطوموبيلات تاعهم باش يروحوا يمشوا للقدام يشوفوا واش صرا. شفتوا هذه. Donc il y a des solutions qui ont été développées comme ça autour de نديروا des caméras dans les voitures et ça crée un réseau de caméras qui communiquent entre elles. Ça veut dire qu'au final انا الطوموبيل اللي راني في البلاصه 100 على القدام تاع ديك الطوموبيل راهي دوبي وراهي تشوف لاكسيدون ولا تشوف هذيك المعزات ولا تشوف هذوك لي جون دايرين لي مانيفيستاسيون باسكو ما كاينش الماء. اي بان انا كي نعبز على الطوموبيل كي تعبز على قفله في ليكرون تاعي تخرج لي لا كاميرا تاع الطوموبيل الاولانيه دونك نشوف واش كاين وما نتقلقش نورمال. هذه هي تما سي دي سوليوشن اوسي سامبل mais qui peuvent avoir un impact extraordinaire sur la qualité de vie, etc., etc. Donc, c'est pour ça, comme Open Your Chakra, qui a Smart Mobility, حوسوا تانيك على des solutions تاع الحياة اليومية ولكن اللي راح يستعملوا تكنولوجيات معناها حاجة. Donc, هذه c'était pour la thématique الأولى وباش يفهموها très bien. La thématique الأولى. Très bien. Donc, هكذا باش كيما عطاكم كريم سي دي زيدي كيفاش تقدروا تلقاو لي زيدي تاع لي زونتربريز تاعكم ولا المشاريع اللي ممكن تشاركوا فيهم في لو تشالنج مي بوكو بلوس سي بور اكتيفي لا ريفليكسيون تاعكم كيما قال. دونك اون انشين افيك لو دوزيام محور تاع لو تشالنج هذا اللي هو محاربه التصحر، حرائق الغابات وتوفير المياه والانتاج. قلنا علاش واش كان لو شوا تاع هاد لا تيماتيك وعلاش خيرناها وعلاش عطيناها اهميه. Alors, bon, je pense que باينة عيناني باينة شوما هذه باينة عيناني. كاين غير التصحر اللي نساوه. دونك حنا قلنا لهم يا جماعة حشموا على التصحر باسكو حنا en l'occurrence Branco on est installé à Bichar, voilà. Mais aussi, en ce moment on est en train on a lancé la deuxième phase du projet BIFE à Tamarrast avec notre partenaire IFI et le financement de l'ambassade d'Angleterre. Et du coup, on est en train de travailler pour voir avec un incubateur à Tamarasset pour commencer à travailler aussi à Tamarasset. Alors, bien évidemment, que tu vois, Branco ou Taktuha, on a fait le Sahara. Donc, forcément, on donc, sans parler que, bien évidemment, on a un doro, on chauffe de machine. Donc, c'est une thématique qui est induite par, normalement, la thématique, j'ai مهمة في بلادنا. Normalement, ليل ونهار نخدموا لها ولكن الله غالب ما نخدموا لها. Donc, التصحر, c'est déjà, si ce n'est juste باش نشفيو الناس باللي كان البروبليم تاع التصحر يا جماعه. هذه الاولى باسكو هذه حقيقه الوطن ديالنا اللي هو اكثر من 80 ولا 85% تاع مساحه الوطن تاعنا صحراء. هي وما تقدر ما يشفاش على كي كان يقرا كان بدنا نقراو على السد الاخضر. دونك السد الاخضر خلي بالك خلي mais oui, c'est très important. L'Algérie, on était très en avance sur ce sujet. Aujourd'hui, la France, avec un programme sur l'Afrique, avec l'AFD et Smart Africa, ils ont un programme de 10 milliards d'euros pour aider et accompagner les pays africains à développer une sorte de سد الأخضر. Parce que على كون développer السد الأخضر bien évidemment عنده علاقة مع التصحر اللي زمان كنا نهضروا على التصحر ولكن اليوم عنده علاقه مع التغير المناخي سي تري امبورطون. وثالث امر عنده علاقه مع لا كرياسيون دومبلوا باسكو كون عندك الغابه كري دو لومبلوا سي اكستراordinaire avec sa biodiversité. Tu peux faire de la filaha, tu peux extraire des champignons, tu peux faire extraordinaire, c'est extraordinaire.
دونك سي بور سا كو سا بون بريف تصح بون ما Très bien. نبقاش باينه دونك وعلاش عندنا نعاود نذكروا اول محور هو سمارت موبيليتي، دونك تنقل ذكي. اكزاكت المحور الثاني هو desertification for forest fire fighting and water saving، دونك الاهتمام بالتصحيح دونك حماية الغابات، الفاير فايتين لي سوليسيون مع المياه كما قال لك كامل على بالنا علاش. دونك لوبجيكتيف خلاص فوالا نبداو حلول دون سو سونس. الان نلحقوا ثاني محور، ثالث محور باردون، اللي هو الاي ليرنينغ. دونك Alors juste Amira pour pas sauter. Alors deux points sur المحور الثاني اللي هو على التصحر محاربة الحرائق في الغابات وترشيد استعمال المياه. alors كيف حلوا مخكم كونوا شغل ما تبلوكيوش هذا شغل تيماتيك كبيره وانتم تدخلوا فيها لقاو الطريق باش تدخلوا فيها هذا ما مي هاد لا تيماتيك سي بور سا اوسي كون اون ان تران ترافايي ا ديفلوبي ان بارتناريا سوليد افيك ناس الغابات تسمى لا ديريكسيون المديريه العامه تاع الغابات سي بور سا كون يي ترافاي. ثاني امر على الواتر حنا ما حبيناش نجعدوا بزاف باسكو المينيستير تاع دونك لو مينيستير ديليغي ليكونومي دو لا كونيسونس ولي ستارت اب تاع الشركات الناشئه واقتصاد المعرفه الوزاره المنتدبه راهي تخدم على ان انونسمنت بون انا نمدها هكايا نورمالمون ما نهضرش مي سون تران ترافاي سور ان غران تشالنج على الواتر. دونك نورمالمون لو تشالنج كي فايت بورتي بار لو مينيستير فا فريمون فوكسي بزاف على ويركز بزاف على البروبليم تاع المياه للرغم احنا حلينا البيبان دونك لا ربما في نطاق هذه الشراكه اللي عندنا مع الوزاره في هذا التشالنج اللي يكون عندنا دي بروجي اللي يجونا في الواتر ويكونوا معنا نقدروا لا ربما نحلوا لهم باب التشالنج الاخر هذه نختار ما بين قوسين لا ربما صح. ثالث اكس ولا محور اميره واللي هو يوث اي ليرنينغ. دونك نخلينا ناس قولي لنا وشنو هو المحور. دونك المحور الثالث واللي هو حلول الرقميه للتعليم للشباب. دونك سي لو اي ليرنينغ. دونك علاش هذا لو تشالنج سورتو كو دركا كلشي توجه الكترونيا خاصه بعد جائحه كورونا وين كاين بزاف ناس توجهوا للتعليم الذاتي ولا الرقمي بصفه يعني 100%. دونك هنايا اسكو هذه الحاجه اللي خلات نطرقوا لهذا المحور وكيفاش راك تشوف هاد لو تيماتيك. Alors, Nanas, merci. هاد لا تيماتيك سي هي اللي راهي تخبي الكوفيد. Alors, parce que ما هضر ني لا بروميير ني لا دوزيام تيماتيك ني المحور الاول ولا الثاني ما هضرنا على الكوفيد اللي ما اكزيستيش الكوفيد رغم بون هضرنا عليها مقبلات باللي اتونسيون اون ايتي اوبليجي دو ديجيتاليزي ميم سيت فوا سي اون ان تران دو جوزنا التشالنج يفا ايتر اونلاين باسكو الدعوه راهي ماهيش مليحه وما نقدرش وصوف ولا نوبليجيوكم تجيو بالفاكسان وتولوا ديروا تكير بون غادي نحل القوس من بعدك. Mais en fait, l'e-learning, c'est vrai que c'est la thématique qui sous-entend les problématiques induites par le Covid. Le e-learning, شفنا باللي هضرنا عليه بزاف في الجامعات مي في المدرسة الابتدائية المتوسط والثانوي ما هضرناش عليها بزاف بيزارمون للرغم ان المشكل سي لو ميم جو فوا با علاش au niveau du lycée ou là du CM ou là du primaire الدراري ما راحش يمرضوا ولا لي بروف ما راحش يمرضوا et le problème تاع la digitalisation تاع donc e-learning عنده des problèmes à plein de niveaux plein de niveaux c'est-à-dire que ça se limite pas à mettre en place une plateforme pour faire le e-learning mais c'est tout كيفاش ندير باش نيفالوي كيفاش ندير باش نكومونيكي كيفاش ندير باش نكريي دو لاتراكشن تسمى ان دي غران بروبليم انني نقري جسم كاع لي موديل بوسيبل ايماجينابل في الشهور ولا هاد العامين اللي بقاو اللي فاتونا باردون كل واحد واش دار كاين اللي داروا لنا دي كاميرا في الصاله ولي زيتيديون يقدروا يجوا جوست ان سارتان نومي الاخرين يشوفوا من الجهه الاخرى وانت البروف ا مومون دوني تقري دونك تشوف هذوك اللي مقابلينك وتنسى بلي كاين واحد اخرين في لا ويب كام في ظهرك وماك من داك دور ليهم دونك ومن بعد من داك دير فولي اون لين ومن بعد واش دير باش تانيميهم على باش يطفيو كاع لي كاميرا راقدين ما مش راقدين rappelez-vous c'est très important dans le learning
هذه سي دي تيوري، سي شغل ماشي لعب فريمون. حنا والمشكل اللي عندنا في التعليم هو مشكل عنده علاقه بنوعيه التعليم، دونك لو كونتوني تسمى الدروس ومنها هاد الامور، مي اوسي بلا جيو سباسيال دو التعليم، تسمى مكان التعليم كيفاش رانا نعلموا، تسمى القاعه دائما من القدام، البروف يقعد منا، الباب دائما منا، كل واحد يقعد، المخيرين يقعدوا من القدام، اللي ماشي حابين يقراو يقعدوا من اللور. في الديجيتال سا بيرتوربي تو سا، mais c'est pas pour autant que maintenant je garder les mêmes notions هذوما. Donc aujourd'hui on doit trouver des solutions qui doivent régler y compris les problématiques profondes. زعما هادو مشاكل عويصه تاع التعليم، ماشي جوست بلاتفورم وهيا نقراو اونلاين. زعما اليوم لازم العباد اللي يخدموا على الاي ليرنينغ يقدروا يخدموا لنا على المشاكل كيما، وهاد المشاكل اللي نحكي عليهم جينيرالمون سي دي جون كي اون في دي تيست دو دكتوراه، اليوم يديروا دكتوراه تاعهم اللي فايقين لهاد المشاكل. الوغ باغ اكزومبل كاين عباد اللي فايقين المشاكل تاع اللغه، باسكو حنا اللغه زعما المشكل اللي عندنا سي وي كريم راك تشوفوا كريم يهضر بالفرنسيه لغه المستعمر، ماشي ندخل معاه بزليف حط له سني في يده لغه المستعمر. اوغ اليوم احنا بالعربيه عندنا مشكل كبير في اللغو، في لا غرامير، في الاعراب، في un très grand problème qui n'est pas issu du fait que nous sommes متمكنين اللغه العربيه، c'est que تعليم اللغه العربيه دوكا c'est un problème. alors كي تزيد له نتايا لاكوش تاع اي ليرنينغ دركا ça va être une catastrophe، باسكو باش تفهموا هذه حليت قوس كبير، مي معليش باش يفهموا المشاكل اللي كاين في الليرنينغ. باغ اكزومبل الدراري حنا زمان dans les techniques d'apprentissage de la langue, il y a deux grandes techniques. Je t'apprends la prononciation des lettres. ألف، ألف، با، بو، بي، ومن بعدك يي، يا، بي، با باليا، بو بالواو. تسمى نعلم لك لي سيلاب بالعقل بالعقل بالعقل، دونك نعلم لك تقرا. كاين نوت تكنيك لا نعلم لك تعقل. دونك تشوف كلب ما يعرفش يقرا كلمة كلب، طفل صغير ما يعرفش يقرا كلمة قط، يعرف يعقل كلمة قط. تسمى il fait appel à sa mémoire. Et du coup, aujourd'hui, il y a un très grand risque que si on passe à la digitalisation du learning, donc on risque d'utiliser de plus en plus l'icon et blablabla, on risque d'accentuer le problème. Or que l'IOMA, on est capable de régler le problème avec l'e-learning. Donc vous voyez que c'est pas simple, c'est des sujets qui nécessitent de la technologie et du savoir, du knowledge. Et c'est pour ça qu'aujourd'hui, les challenges qui m'a le B-Tech, عنده aussi هدف c'est créer des couples تسمى ازواج ما بين عباد اللي عندهم تكنولوجيات وما بين عباد اللي عندهم هاد لا فيبر البيزنس، باسكو كان هذا التكامل. سي بس انا من العباد اللي ما يامنش تاع هذيك شركه هلكه وبراسك دير ماكش منها. Donc لازم يكون هذا التكامل. Et vous pourrez, on repartagera على كل حال sur la chaîne YouTube et sur les Facebook et Instagram de Tech2Hub les interviews qu'on a eu par exemple avec Mohsen Haddad qui fera je pense que cette année aussi un talk معنا qui explique très bien كيفاش هما c'est un couple de deux Algériens واحد من تيميمون ومحسن من Alger اللي تعرفوا في فرنسا autour d'un brevet de thèse de doctorat وكريو une très belle start-up اللي هاد لا start-up اسمها Easy Broadcast بالك elle risque de devenir une licorne اللي تخدم على الستريمينغ. on est en train de consommer du streaming اليوم donc ils sont sur ce sujet. Donc vous voyez que هما كيفاش تعرفوا تكاملوا ils avaient un très grand problème في تتمين هاد le résultat d'une recherche et ça. C'est pour ça que je vous dis في e-learning donc il y a ما تشوفهاش juste plateforme روحوا خربوا في المشاكل وكان جو سوي سور دي تيزار عباد راهم يخدموا هاد المشاكل. والثاني سمعنا ثاني حلينا نسمعوا هذه هي حنا نسمعوا بلي كان هذا المشكل سمعنا كي قصنا مع ناس لونيسيف اللي فريمون حلوا لنا عينينا عند هذه المشاكل وثاني بلي ils sont intéressés d'aider des projets. دونك حنا ثاني كون شوازي دي تيماتيك باش دوما هاد لي تشالنجر تاعنا كي تسيليكسيونيو في هاد لي تيماتيك نقدروا نعاونوهم من اللور مع دي بارتنير اللي راح يحلوا لهم البيبان ويتقبلوا باش يخدموا معاهم ويعاونوهم يزيدوا يروحوا بعيد. فوالا غروسو مودو على لي 3 غران تيماتيك باش باسكو انا تعرفوني نقدر نهضر بوندون 3 سوايع. دونك هادو هما لي 3 غروند تيماتيك اللي حيخدموا عليهم في هذا التشالنج نذكروا بهم. دونك عندكم سمارت موبيليتي المحور الاول، عندنا المحور الثاني اللي هو ديزرتيفيكيشن اند فورست فاير فايتنج اند ووتر سيفينغ، المحور الثالث اللي هو الاي ليرنينغ.
دونك بدينا لكم شرح مبسط وسورتو باش ناكتيفيو لا ريفليكسيون تاعكم، باش ما تقعدوش في دي سوليسيون اوردينير وين حد بروبوزيو حاجه عاديه. حنا ماناش نطلبوا منكم هادشي، انا نطلبوا منكم تكونوا اليكوت تاع لو مارشي تاعكم، اليكوت دي بروبليم اللي ممكن راهو عايشينهم هاد الشريحه من المجتمع، وانتم فات بارتي دو هاد المجتمع اللي لازم تلقاو حلول باش تطوروا حياتكم اليوميه. دونك نذكروا ناناس بلي دات. دونك كان عندنا دات ليميت تاع دونك اول حاجه، دونك لي نعم دات كانت في الأول كانت لآخر أجل 7، والآن مددنا التسجيلات إلى غاية 10 من شهر أوت. دونك مازالكم مازال باقي ما في الترشيبة كريم دونك مازال باقي لكم نهار وشوية سوايع باش تسجلوا معنا في هذا التحدي. كيفاش راح تسجلوا؟ راح تلقاو لو ليان في البيو سور انستغرام تاع تيك تو هاب اي برانكو، لو ليان تكليكيو عليه تسجلوا. سينو في مواقع التواصل الاجتماعي الباقيه، فيسبوك، لينكدين، يوتيوب. دونك في جميع المنشورات نتاعنا الخاصه بالتحدي راح تلقاو دائما الرابط التسجيل. دونك هذا فيما يخص التسجيل في التحدي الاجل 10 من شهر اوت. سينو من بعدها راح نخيروا افضل 20 مشروع في هاد 3 المحاور كما ذكرتهم أميرة. وين راح نبداو هذا التحدي كامل اونلاين من لو 13 اي لو 14. من بعد نخيروا احسن 10 مشاريع اللي يتأهلوا معنا للنهائيات باش يكونوا معنا في لا فينال ولا في النهائي اللي كيف توجور اونلاين مالوغوزمون. راح يكون لو 20 اي لو 21 ان شاء الله. دونك هادوما كامل ولا نحكوا منا نحن اكسبتيو 20 مشروع يعني من احسن المشاريع. رايحين ياخذوا دي وركشوب يعني ورشات تدريبيه ولقاءات مع دي زيكسبير في 3 مجالات هادوما. وايضا راح يتلاقوا مع شركائنا انيما ود نيكست سوسايتي وين رايحين يقدروا يفيدوهم في مشاريعهم. هاد حابه نذكر فقط انه لي وركشوب ايضا ما رايحينش يكونوا يعني محددين فقط للمشاركين، ميتاني راح نبارطاجيوهم معاكم انتوما. يمكن ما عندكمش افكار، يمكن الدومين تاعكم بعيد كل البعد، ما جاتكمش كاش ايدي ولا مي كمان راح تستفادوا من هاد الورشات التدريبيه. راح تلقاوهم كل ما نكملوا ورشات تدريبيه نحطوهم في لاباج يوتيوب نتاعنا الفيسبوك. دونك ندعوكم باش تابعونا في صفحتنا على اليوتيوب. كيف راح نخلي لكم كامل هذه المعلومات على مواقع التواصل الاجتماعي نتاعنا في لي ستوري تاع برانكو اي تاك تو هاب. دونك هذه بالنسبه للتواريخ. يعطيك الصحة ناناس. دونك on invite les participants معنا في le live إذا عندهم des questions يبوزيو les questions تاعهم de ma part ولا de la part de ناناس. دونك ناناس راهي تكاستي معنا من le compte de Branco et احنا رانا في le compte de Tech to Hub. دونك n'hésitez pas à participer في le challenge. راح يكون عندكم فرصة بزاف مليحة باش تستفادوا من تدريبات، تلاقاو مع ناس. c'est le plus important. دونك l'objectif تاع هادوما les challenges كما قال لكم كريم c'est un moment de partage, c'est un moment de تعلم. دونك هو مكان اللي حنتعلموا فيه وتاني نتلاقاو فيه اشخاص جدد اللي ممكن يفتحوا لنا افاق، يفتحوا لنا دي بروسبي مام في حياتنا وفي نظرتنا للبيزنس. دونك راح يكون عندكم استفاده كبيره في هذا الجانب. دونك نذكركم بالتواريخ. دونك عندكم تاريخ التسجيل في لو تشالنج راح يكون حتى لو 10 à minuit. دونك لو 10 اوت à minuit غدوه ان شاء الله على 12 تاع الليل. راح يكون لو تشالنج ان شاء الله ينطلق يوم 13 اوت وراح يستمر حتى تقريبا نهاية أوت. راح نعطوكم كامل لي ديتاي باغ لا سويت. اي راح تشوفوا في لي بوست تاعنا بروشينمون شكون راح يكون معنا في هادوما لي تولك. راح يكونوا كاينين دي وركشوب دي تولك. راح يكون معكم تاني كريم بروري وين حيدير لكم دي وركشوب بيزنس. اي نيزيتي با تبعونا في لي ريزو سوسيو، نيزيتي با تبعونا في لاشين يوتيوب. راح تلقاو بزاف تاني دي فيديو وين حتستفادوا تعرفوا دي انفورماسيون على لو بيزنس. دونك جو بوز une dernière question كريم. وي تالك أميرة
بلا فيديو دونك هذا الاسبوع درنا في لايف انا والانسه نور بوبكر دونك ثاني تقدروا تروحوا تشوفوا هذا لو لايف في صفحتنا على الفيسبوك تاك توهاب ايضا على برانكو وتانيك راح تلقاوها في قناتنا على اليوتيوب دونك راح نحط لكم دي تو بتي مورسو هنايا في انستغرام هكا باش تروحوا تشوفوا لا فيديو كامله رابط التسجيل كما قالت لكم ناناس راح تلقاوه في كامل لي بوبليكاسيون تاعنا في لي ريزو سوسيو دونك تقدروا تلقاوهم هنا سو انستغرام ولا في الفيسبوك لينكد ان اي ميم بارطاجيناهم في لي فيديو تاع لو بي تك في يوتيوب دونك كامل الروابط هذوما راح تلقاوهم وفي الختام حابه نسقسي اون كيسيون لكريم وعلاش هاد لي تشالنج وشنو هو لوبجيكتيف تاع تاك توهاب ولا برانكو من هاد لي تشالنج اي واش تقول لهم لي جون اللي حابين يدخلوا لونتربرونيا ميرسي أميرة. على كل حال ما تنساوش فوالا عندكم حتى الغدوة 12 غير دقيقة 23h59 voilà t'as le 18h59 pour vous inscrire. On a commencé à voir les projets donc il y a déjà des projets très intéressants donc on attend encore نستناو الدقيقة تاع الدقيقة طبعوا encore لا ربما لا فيوتور ليكورن راح تبعت لنا البروجي تاعها. وعلاش اون في تو سا لازم تفهموا باللي في المنظمات البيئيه تاعنا دونك لي زيكو سيستيم وبالخصوص لي زيكو سيستيم اونتربرونيال في الجزائر في افريقيا بصفه عامه ما تنساش بلي حنا افريقيين لازم نخدموا على زوج امور لازم نخدموا على خلق النظام البيئي دونك كريي ليكوسيستيم pour nos futures startups et nos entrepreneurs, mais aussi خلق المقاولين. اليوم هاد لي تشالنج pour un objectif c'est نمدوا هاد الثقة اللي بعض الشباب اللي نقدروا نقيسوهم حنا ما نقدروا كما يقولوا زمان نكنسوا على باب دارنا هذا اش نقدروا نديروا لكن الناس اللي قدامنا نقسموا معهم واش نعرفوا دوك ولا انا نقول دائما نقيسوا 10 جون 10 جون 20 جون 30 جون c'est déjà ça de gagner. Donc l'objectif تاعنا c'est de donner confiance à ces personnes qui vont venir vers nous, تما ندير لهم ثقة في نفسهم وغدوة هما يقبلك يعدوا واحد اخرين وواحد اخرين يعدوا واحد اخرين. دونك هذا هو الهدف تاعنا essentiel c'est de créer هاد la génération de gens qui prennent confiance en eux-mêmes تما عباد يثقوا في نفسهم باش يقدروا هما يلونسيو وحدهم في المقاولات. ما نقدروش كاع نكونوا مقاولين وما نقدروش كاع نكونوا مقاولين في التكنولوجيا انكور بيغ وما نقدروش كاع نكونوا مقاولين في التكنولوجيا وعلى اساس شركات ناجحه سي انكور بوكو بيغ ولكن نقدروا كاع نثقوا في نفوسنا. دونك si c'est déjà ça qu'on peut faire c'est très bien. Deuxième grande chose c'est كما قلتي être un moment où الناس يتلاقاو باش يوزنوا نفوسهم باش يشوفونا ملحقين باش يساميليور باش يتعرفوا على عباد جدد باش يطلع لهم المورال باش يفرحوا شويه يضحكوا شويه يتعلموا امور. C'est aussi simple que ça. J'ai jamais voulu ou fixer d'autres objectifs زعما stratégiques de on va se faire de l'argent. Ça n'a jamais été ça l'objectif. Vraiment ça a été un moment où on se rend compte بين عباد de bonne volonté تسمى اشخاص دو كيف نقولوا طاقه ايجابيه وحابين يشاطروا عباد واحد اخرين باش يعرفوا ونعيشوا يومين زوج سمانات غراس او انترنت ولينا نعيشوا زوج سمانات كيف ومن بعدك الله يعمل تاويل. Je suis sûr qu'on a dû marier des gens grâce à ces challenges. Je suis sûr que des gens ont trouvé du travail grâce à des challenges. Je suis sûr que des gens ont créé leurs entreprises grâce à des challenges. Je suis sûr que certains ont réussi, comme certains ont connu l'échec, comme certains se sont relevés de l'échec et ont continué. Donc c'est la vie. هذه هي الحياة. الأهم إنه كل واحد فينا يدير واش يقدر. On passe un bon moment tous ensemble. ونضحكوا ونفرحوا ونقولوا بعدك tous à la prochaine وبيعمل تاويل. Voilà, c'est aussi simple que ça. Très bien. Donc, يعطيك الصحة كريم. واش تقولي لنا ناس ككلمة أخيرة اللي بالك اليوم من بعد يزيدوا يشوفونا بزاف واش تقولي لهم؟
دونك على ذكر انه يشوفونا بزاف، دونك غدوه غادي نديرو لايف انا والانسه نور بوبكر مع ضيفه جد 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 مميزه، شاركت في الطبعه الاولى من تحدي تاك بوست بوت كامب. دونك تقدروا تحضرون غدوه لو لايف 13 ما 14 سي سا. دونك تقدروا ثاني تسقسوها كامل الاسئله، وراح تحكي لنا شويه على التجربه نتاعها، كيفاش كانت، كيفاش فادت، كيفاش فاتت، واش استفادت ايضا. دونك هذه وين اول حيكون حاجه. لو ثانيا لايف ناناس؟ وين نعم، حيكون لو لايف؟ وين حديروا لو لايف؟ اللايف غادي يكون في الفيسبوك. دونك غادي نخلي لكم تو دو سويت كامل لي ريزو سوسيو نتاعنا، فيسبوك اي لينكدين يوتيوب، هكا باش تبعونا في لي ريزو الاخرين. دونك ما عليا غير نقول لكم ميرسي اللي كنتوا معنا. راح نعاود نفكر برك بلي لو ليان هنايا في اليوتيوب راح تلقاوها في البيو، في باقي مواقع التواصل الاجتماعي تلقاوها في جميع لي بوست نتاع البيتك. دونك ميرسي على كامل اللي حضرتوا معنا، ميرسي كريم، ميرسي أميرة. دونك تلاقاو غدوة 14 في صفحتنا على الفيسبوك مع نور ومع ضيفتنا المميزة. وعام سعيد. وي مبروك عواشر. آه. عندنا مبروك نقول لكم عواشر. الصحة اللي معنا اليوم في هذا اللايف، وين هدرنا سيدي كوا علاش لو بيتاك. هدرنا على المحاور تاع لو تشالنج هذا. تكلمنا على انه اخر تاريخ التسجيل راح يكون غدوه ان شاء الله كما قال لكم 23 و 59 دقيقه. دونك ما تنساوش تبارتيسيبيو، كونوا معنا في لو تشالنج باش نتوما تستفادوا وما محنا. دونك سي حيكون ان مومون دو بارتاج. دونك تبعونا sur les réseaux sociaux راح تلقاو كامل لي ديتاي. et à la fin on aimerait bien remercier كامل les partenaires تاع برانكو et Tech to Hub. donc on remercie Anima, on remercie The Next Society, on remercie énormément aussi le ministère délégué chargé des startups et l'économie de la connaissance. donc الوزارة المنتدبة المكلفة باقتصاد المعرفة والشركات الناشئة، وكامل les gens اللي قبلوا الدعوة وراح تعرفوهم باغ لا سويت، اللي راهم معانا راح يكونوا دي كوتش، راح يكونوا دي في لي تولك، راح يكونوا في لي وركشوب. دونك اون فا ايسي ان شاء الله نكونوا معاكم ستريمينغ لايف في لي ريزو سوسيو تاعنا، وين راح يكون ان شاء الله ماكسيموم دو بارتاج وتستفادوا من لو تشالنج. مالغري كو ما حاش نكونوا كيف كيف، مي راح نسيو كيفاش نخدموا على ديستانس. اي هذا هو ذا بيوتي تقدروا نقولوا في this area اللي انا عايشينها دوكا. دونك تبدلوا ملامح العالم ولكن يبقى توجور التواصل موجود. دونك يعطيكم الصحة. دونك ميرسي كريم، ميرسي ناناس. دونك on se capte ان شاء الله prochainement. à très bientôt. سلام. كلا من. تشاو.